السلام عليكم. بالنسبة لهذا الفيديو غادي نشوفوا واحد ليكزارسيس بالنسبة لا كوتاسيون فونكسيونيل، هو على شكل كونترول. سي ان كونترول اللي فيه بليزيور كيسيون. عندنا واحد السيستيم، سي ان مانيفيل. le dessin ci-contre représente le montage d'une manivelle 4. عندي هاد المانيفيل هادي 4 مفهوم. parce qu'on a واحد الموفمون دو روتاسيون sur le corps 2. هاد لو كور هذا جوج à l'aide بواحد الفيس 1 وواحد ليكرو 6. هنا عاطينا واحد 3 ليكوس كونديسيون ولا 4 A و B و C و D. بالنسبة ل C و D راكم ديجا عاطينكم الشين دو كوت. ها هي مثلا غنبدا من هاد النقطة غنمشي حتى هادي كتمثل ليا دي واحد ديال هاد لابياس، يعني هاد لاكوت، وغادي نرجع بهاد لاكوت هادي ديال لابياس نيميرو جوج يعني دي جوج، وغنسد كلشي بالبياسة 3 مفهوم، يعني بهاد البياسة هاد لاكوت هادي بالنسبة لدي. بالنسبة لسي كذلك، ها هي من هنا لهنا هادي هي لاكوت كونديسيون ديالي. غادي الكوت الأولى سي 6 ديال البياسة 6، سي 7 ديال البياسة نورمالمون ماشي 7، هادي نورمالمون 5 مفهوم، سي 5. من بعد سي 3 من هاد البياسة 3، من بعد تاني سي جوج، وغنسد كلشي بالفيس يعني من هاد لاكوت من هنا حتى لهنايا مفهوم. هما عاطيني هما هنا، ومن بعد غنشوفو في الكيسيون غيقولك يعني حسب ليا ديال أ وديال بي مفهوم. عندي الكيسيون الأولى كل كومبليتي لو طابلو سي دسو. عاطيني الكوت ديال دي واحد وديال دي جوج ديجا غنحتاجوهم، وقالك عمر ليا الطابلو بالكوت نومينال، لي كار سوبيريور لي كار انفيريور، حسب الكوت ماكس كوت مين او لانترفال دو توليرونس مفهوم. السؤال الثاني قالك تراسي لا شين دو كوت ريلاتيف A B C D. قلنا ديجا هما عاطيننا سي و دي، يعني غيبقى خصني نطراسي غير A و B. ومن بعد كيسيون 4 خصني ندير لي زيكواسيون ديال سي و دي، يعني ديجا هما اللي عندي مخرجين، يعني خصني غير نكتب لي زيكواسيون ديال سي و دي ونستنتج سي ماكس و سي مين و دي ماكس و دي مين. بالنسبة لكيسيون 5 قال كالكولي لا كوت نومينال et les limites, l'écart supérieur ou l'écart inférieur, a donné le code D3. بالنسبة ل D3 sachant هما ديجا عاطيني الكود كونديسيون، يعني مأطرين ليا عاطيني دي ماكس و دي مين، المطلوب هو نحسب دي 3. دي 3 خصني نأطرها، نحسب ليها دي 3 ماكس و دي 3 مين. Question 6 قالك reporter les codes fonctionnels obtenus par la code condition D. بالنسبة للكود كونديسيون D sur le dessin دي بيس سيباري. ديسان يعني هنا بحال سيباريت لي بيس اللي غيدخلوا ليا في الكود كونديسيون ديال دي، وقال لك دير ليا الكوطاسيون ديالهم، يعني ديال لي كود اللي داخلين ليا في هاد الكود كونديسيون دي بالنسبه لهاد لي بيس. الكيسيون 7 قال لك écrire les équations donnant امين ا ماكس. ثاني غنطراسي الشين، ديجا تكون طراسي الشين دو كود، عاطينك هما A4 هي هادي A3. انطلاقا من ليكواسيون اللي غتكتب هنا، غتسك في الاخر تستنتج امين A ماكس، وتكتب في الاخير الكوت كلها A شحال كتساوي ليه مفهوم. on passe maintenant directement pour voir la correction. نتابعوا معايا. بالنسبه للتصحيح، اول حاجه نديرو نطراسيو لي شين دو كوت ديال A و B. لاحظوا معايا عندي الاولى كود كونديسيون A هي هاد لو جو، يعني ما بين لا بيس 3 وما بين لا بيس 4. انا غنطلق ديما من هاد النقطه وغنشوف اشنا هي لاكوت اللي غنقدر نخدم عليها. غنطلق من هنا، غنحبس لهاد، غناخد هاد لاكوت هادي ديال لا بيس نيمو 3 غنسميها A3، وغتشوف واش نقدر نرجع. نقدر نرجع بلا بيس نيميرو 4 اللي من هنا لهنا، لا بيس A4
صافي يعني هاد لو جور ولا هاد الكوت كونديسيون داخلين فيها جوج ديال لي بيس A3 و A4. دوز دابا بنفس الطريقة بالنسبة لبي. بالنسبة لبي عندي ما بين لا بيس نيميرو 2 وما بين لا بيس نيميرو 1 مفهوم. دونك هنا غنطالق ثاني من هاد النقطة، يعني من هنا لهنا، هذه هي هاد لاكوت هادي اللي هي غنسميها مثلا بجوج، يعني هاد المسافة هادي بجوج، و بيان سور غنرجع بهاد المسافة اللي هي كتمثل بي واحد، حتى هي داخل ليا فيها غير جوج ديال لي بيس. دونك انا دابا طراسيت لي شين كود ديالي. ندوز دابا لي زوطر كيسيون. بالنسبة للكيسيون الأولى عندي دي واحد كتساوي قالك 65 بلس 0.10 و دي جوج 20 بلس أو موان 0.5. كوت نومينال بيان سور هي هادي 65 و هنا 20. ليكار سوبيريور ديما هو هاد 0 بلس 0.2 0 و هادي بلس 0.5 موان 0.5. كوت ماكس يعني 65 زائد 0.1 هي 65 0.1، 65 زائد 0 هي 65، 20 زائد 0.5 هي 0.5، 20 ناقص 0.5 هي 19 فاصلة 1. الانترفال دو طوليرونس هي الكوت ماكس ناقص الكوت مين ولا او اس موان او اي، وكنحط الانترفال دو طوليرونس ديالي. دونك بالنسبة للكيسيون سيفونت قالك تراسي لي شين دو كوت ريلاتيف او كوت كونديسيون ا بي سي دي، هذا ديجا جاوبنا عليه. دونك الكيسيون 4 قالك écrire les équations des conditions C و D. باش نكتب ليكواسيون ديال C و D خصني قلنا نشوف الديسان، نشوف لا شين دو كوت و ونكتب ليكواسيون. دونك خصني نرجع لهنا. دونك اش كنلاحظ بان D اش كيساوي اللي غاديين معاه في نفس الاتجاه كياخدو نفس الاشاره. دونك دي كيساوي دي جوج زائد دي 3 ناقص دي واحد، مفهوم. دونك هادشي اللي دارو ليا هنا، دي واحد زائد دي 3 ناقص دي واحد، مفهوم. دونك دي جوج زائد دي 3 ناقص دي واحد، حيت دي واحد معاكسة مع دي في الاتجاه. بنفس الطريقة هنا دونك شنو هو اللي غادي معاكس مع السي؟ هادو كاملين غاديين معاكسين مع سي، دونك هادو كاملين غندير لهم ناقص والسي بوزيتيف. دونك تساوي السي ناقص وغنفتح القوس سي 6 زائد سي 7 زائد سي 3 زائد سي جوج، هادو كاملين ناقص و سي جوج بوزيتيف حيت غادي في نفس الاتجاه مع السي. دونك هادشي اللي دارو لنا هنا. دونك سي واحد ناقص فتحنا القوس وزدنا هادو كاملين. دونك نقدر ثاني نحسب السي ماكس والسي مين بنفس الطريقه. اللي عنده نفس الاتجاه كيبقى ماكس ماكس، اللي معاكس كندير ليه المين. دونك هادو هما لي زيكواسيون. دونك هذا هو جاوبنا عليه. شوفوا الكيسيون 5 قالك دي محصوره ما بين 1 و 1.8. دونك يكفي انا ديجا عندي دي جوج والكود ديال دي جوج وديال دي واحد، يعني ندير تطبيق عددي وغنحسب. هما هادو اللي عندي هنا، هما اللي عاطينهم ليا في الطابلو. عندي دي واحد وعندي دي جوج، يكفي انني ندير التطبيق العددي، مفهوم. نعوضهم هنا دي جوج ماكس دي واحد مين، هاهي ليكواسيون اللي جا عندي. ونحسب غنلقى بان دي 3 ماكس كتساوي 46.8 مليمتر، ضروري خصني ندير الوحده. دي 3 مين 46.4 مليمتر. دونك نقدر نكتبها على هذا الشكل، يعني 46 بلس 0.8 بلس 0.4. بون 6 قالك reporter les codes fonctionnels obtenus par la code condition D sur le dessin des pièces séparées, dessin de définition. دونك هنا بنفس الطريقة هنا عندي شنو هما لي كود اللي داخلين ليا بالنسبة للكود كونديسيون دي هما دي واحد دي 3 دي جوج. كندير لهم الكود كل وحده كنعطيها الكود ديالها. نقدر نعطي حتى التطبيق العددي هنا ما عطاوش، يعني نقدر مثلا دي جوج نعطيها بالفالور ديالها القيمه ديالها، دي 3 كذلك نعطيها القيمه ديالها، ودي واحد نعطيها القيمه ديالها. هنا في بلاصه دي واحد نكتب العدد هنايا مع لي زيكار ديالو. كيسيون 7 قالك عطيني لي زيكواسيون دونون ا مين اي ا ماكس. انا ديجا عندي ليكواسيون ها هي. دونك نرجع للديسان باش نشوف ليكواسيون.
دونك ها هو الديسان عندي قلنا ا غادا مع ا3 في نفس الاتجاه. دونك ا اش كتساوي ا3 حيت غادا معاها في نفس الاتجاه ناقص ا4. مفهوم؟ داكشي اللي دارو لنا هنا. دونك ا3 ناقص ا4 وعوضو هما حيت قالك عاطيني هما ا4 و ا3 يعني ا كتساوي 1. دابا خصني نحسب هادو لي زيكار سوبيريور لي زيكار انفيريور. كفاية انني ندير امين نكتب ليكواسيون ديالها ماكس كتبت ليكواسيون ديالها ونعوض. لقيت امين كتساوي 0.4 ماكس 1.35. مفهوم؟ دونك نقدر نكتبها على هاد الكتابة 1 بلس 0.35 ناقص 0.6. مفهوم؟ دونك هذا هو التصحيح ديال هاد الكونترول اللي كيهتم بلا بارتي ديال لا كوطاسيون فونكسيونيل.